سلام البنات، مرحبا بكم في قناة نور اسماء، وان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت نبارطاجي معكم هاد الكيكه لاير كيك تجي بنينه وبارطاجيتها معكم بادق التفاصيل وتنجح لكل اخت، وراها سهله وتجي البنه تاعها ولا اروع. ان شاء الله الوصفه دي تنال اعجابكم. ما تنسوش لايك ولا فيديو وديري اختي ابوني لاشين تاعي باش تكبر القناه تاعي. فوالا لازم تتفرجوا الفيديو من الاول للتالي باسكو راني قايله واحد النقاط اللي باش اي حاجه تنجح لكم، ونخليكم مع الوصفه. برومييرمون البنات نحتاجو ان مول يكون فيه 18 سنتيمتر. فوالا كما راكم تشوفوا انا دهنته ودرت عليه بابي دو كويسون باش هكا ما يلصقناش، ومن بعد نديمولو فاسيل. فوالا كيفاش جاي. الوغ بوغ لا الجينواز شنو نحتاجو فيها؟ عندي هنا 180 غرام تاع فرينه، 180 غرام دو فارين، 180 غرام دو سكر، 180 غرام تاع سكر. الوغ اللي ما عندهاش الميزان انا درت هكذا في الكاس باش تشوفوا القيس كيما تاع الفرينه تاع عبري. راه 180 سكر و 180 فرينه، راه باقي غير شويه باش يتعمر. وهنا عندي 6 حبات بيض. والبيض دائما كي ديروا جينواز ولا طخت لازم يكون على حراره المطبخ على تمبيراتور امبيون. غادي دونك نفوتو تخدمي اختي سوا بالبيتران سوا بالباتور باسكو لازم كو البيض يطلع بيان. نبداو بالبيض، بسم الله، ونزيدو السكر. وغادي درك نبدا ندرب البيض مع السكر حتى يضعف في الحجم تاعه. فوالا يولي الخليط رغوي موسو سا كيما يقولك il triple de volume. وماذا بكم ما ديروه اعلى سرعه. البنات نسيت باش نقولكم نورمالمون في الاول باش ديروا سكر فاني، سكر فانيليا ولا بودر فاني. انا بويسك طلعت غادي ندير لا روم دو فاني. دروك راني ندير، نتوما ديروه في الاول وغادي نزيد نكمل الخلط ما باقيلاش بزاف. اوكي فوالا شوفوا الخليط كيفاه يجي الدوبل دو فوليوم كما كنتو تشوفوا ضعف الحجم تاعه. الوغ هنا اش غادي ندير؟ غادي نزيد الفرينه ولازم تغربلوها، لازم تغربلوا لا فارين باش تجيكم لا جينواز هشيشه من الداخل. غادي ندير لا فارين ضربه واحده ونرجع معاك. فوالا درك غير بالفوي، انا غادي نستعمل غير الفوي هذه اللي درتها، ولا ديروا بماريس وقعدوا طلعوا من التحت للفوق هكا باش ما تكسروش البيض هذا اللي طلعناه. سينو الا هرستوا البيض كيما يقول لك هذا الميلونج تاعنا لاباغي تكسر، شغل ما خدمتو والو، ما تنجح لكمش الكيك. ومعاها بالعقل تو دوسمون نديروا هذا لو موفمون من التحت للفوق. بون نكب درك الميلونج تاعي كما كنتو تشوفوا راه سون غريمون، لازم ما يدير لكمش لا فارين دير لكم هذوك الكوتال ولا. بسم الله. بون فوالا راني كما كنتو تشوفوا عمرت المول تاعي. دونك ندخلوه يطيب على 180 درجه 180 دوغري. تشعلوا عليه من التحت. الا عندكم فانتيلاتور ديروا فانتيلاتور وشعلوا عليه من التحت، ما عندكمش فانتيلاتور ما فيهاش مشكل ديروا غير من التحت. شوا ياخذ الوقت، خلوه يطيب ياخذ بالك حتى يتراوح بالك حتى قريب ساعه في الفول. لازم ننصحكم كي تشوفوه بدا يدير هذوك لي كروت من الفوق، يبدا شغل يبس من الفوق، تبقى له واحد 20 دقيقه باش يكمل طياب. نديروا له بابي الومنيوم من الفوق وخلوه يكمل طياب باش تعرفوه بلي طاب. دخلوا خدمه كي يخرج ناشف عرفوه بلي طاب. وهذا البابي علاش درته هكا عليته؟ هذا يلزم باسكو مانغري هذا المول فيه 10 سنتيمتر في الطول، بصح لاباري تاعنا الجينواز غادي تطلع. فوالا لازم طلعوه كيما هكا. بون بور لو سيرو هنا درت 150 غرام تاع سكر في 200 غرام تاع ماء، ودرت مرفق صغيره تاع ليكيد دو فاني.
كما راكم تشوفوا ديروه بارد في البارد. غادي درك نشعل عليه فوالا ونخلوه يطبخ الطبخه الاولى نطفو عليه داكوغ ونتلاقوا من بعد. بون بور لو فوغاج لي لا كريم اللي نديروها لداخل في لا جينواز. هنا عندي 200 غرام تاع كريم فريش ليكيد اونتيير، كريمه طازجه سائله تكون كامله الدسم. ماذا بكم لو بول هذا ولا تكون دايرينه في الكونجيلاتور ولا في الفريغو يكون بارد باش تطلع لكم بيان. هنا عندي 250 غرام دو ماسكاربون فوالا 250 غرام دو ماسكاربون. هنا عندي نوتيلا عندي 100 غرام، هنايا 100 غرام دو نوتيلا. الوغ هنا غادي نطلع انا كريمه الشونتي تاعي بيان حتى تتماسك. بون كما كنتو تشوفوا طلعت لا شونتي تاعي بيان. هنا درك غادي نزيد ماسكاربون، غادي درك نضربهم بالباتور فوالا تيندمجوا. ابخي ما ضربتهم غادي درك نزيد نوتيلا بسم الله ونعاود نخفقهم مع بعض. درك غادي نفوتو نديرو كريم اوبير على مورينغ سويس. الوغ واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو هنا عندي 8 بياض بيض، هذه تخرج لكم كونتيتي كبيره شويه. المهم هذه ما غاديش كيما نقول لكم نديرها لكم الوصفه بالديتاي. تلقوا الوصفه وديجا اقل من هذه باش ديروا كيك يكون صغير ولا طخت نورمال. تلقوها في صندوق الوصف، نخلي لكم الوصفه تاع لا كريم اوبير على مورينغ سويس. قلت لكم 8 بياض البيض، ودائما ننصح البنات لازم البيض يكون على حراره المطبخ داكوغ. وهنا عندي الزبده، لازم لا كريم اوبير لازم تستعملوا الزبده يكون فيها 82 تاع ماتيير غراس الماده الدسمه فوالا. هنا عندي 460 غرام دو بور، ويكون على حراره المطبخ يكون طري لدرجه شوفوا البنات كيفاش راح فريمون مو فوالا. دونك هنا عندنا 200 غرام تاع سكر عادي 200 غرام دو سكر فوالا. هنا اش غادي نديرو؟ عندي هنا كاسرول درت فيها الماء، غادي درك نحطو باش نخدمو لا مورينغ الاولى. دونك نشعل على كاسرول تاعي لا مورينغ باردون لا كوف. هاد الريسيبيون ما لازمش يتلمس الماء فوالا. ها هادي كي نديرها ها ما يتلمسش فوالا كيما راكم تشوفوا ما لازمش يتلمس الماء فوالا. دوك شعلت على النار. غادي دوك غادي نزيد السكر بسم الله على البياض البيض، وغادي درك نبدو نخلطو ما نحبسوش حتى اللي ما عندهاش ترمومتر. انا هنا ما غاديش نستعمل ترمومتر اللي ديروا به الحراره. هنا لازم البيض تقعدوا تخلطوا غادي يحمى لنا الخليط، ولازم باردون السكر لازم كي توشو هكا ما تلقوش حبيبات يدوب فوالا. هذه هي لاستيس بلا ما ديري الترمومتر فوالا. دونك هاد ليطاب سا برو با بوكو طون، هنايا ما تاخذش الوقت تماما، تمتم مام با 1 مينوت مام با دقيقه. شوفوا يولي لكم هكا الخليط راه غاوي ما كانش السكر كما كنتو تشوفوا داب كومبليتوم. دونك غادي نقلع فوالا. بون دونك اش غادي نديرو؟ غادي نطلعوا لا ميرانغ تاعنا حتى كيما يقول لك تتماسك بيان. ندير لكم هذاك لو باك دوازو منقار العصفور حتى تاني لهاد الريسيبيون تاعنا ولا الكوب. دونك يبرد لكم تماما. هنا ما تحسوش بيه درك راه دافي حامي لازم يبرد. ابخي عاد نولو نديرو الزبده الدهان التيابسي، وانا دوك كي تطلع ندير لها لاغوم دو فاني فوالا. اذا ما عندكم شاوم ديروا في الاول كي تكونوا ديروا مع السكر بيض البيض ديروا وحده سكر فانيي فوالا، السكر اللي يجي حبيبات فوالا ديروه من الاول باش يذوب لكم مع السكر. الوغ انا غادي نطلعها بسم الله. الوغ شوفوا البنات كيف طلعت لي لا مورينغ راه بيان فيرم.
لازم تكون متماسكه هكا. الوغ هنا في هاد ليطاب نديرو لا غوم دو فاني. سينو كيما قلت لكم لا درتو ما عندكمش لا غوم، ديروا في الاول سكر فانيي. غادي ندير كالكو غود باسكو هذا لا غوم هذا تري فور. بون درك غادي نولو نديرو لو بور تاعنا كيما قلت لكم لازم يكون هكا اون بوم، غادي يكون طري بزاف فوالا باش لا كريم تاعكم ما تغسلكمش لا كريم او بور. الوغ غادي نبقى نزيد بتي بتي وغادي اون ميم طون غادي نبقى ندرب. انا درك غادي نشعل باسكو ما غاديش تسمعوني، وديروه كيما نقول لكم فيتاس موين، ما تجهدولهش البيتران تاعكم. فوالا انا غادي نبقى نزيد بتي غير بشويه حتى لي تندمج لي لا كريم او بور. ان فيت كي البور ديروه كاع و اون ميم طون تكون تخلط متالي تشوفوا لا كريم او بور تاعكم ولات غرانيولير، ça veut dire تولي لكم هكا محبه وكاع، ما تخافوش كونتينيو في الخلط، غير كونتينيو ما تحبسوش كاع البيترا حتى تولي لكم ليس رطبه تولي خفيفه فريمون تجي ما شاء الله. تبعوني كيما نقول لك ايتاب باغ ايتاب. جيسبر مانيش نهضر بزاف بالك كثرت عليكم الهضره، مي راني نمد لكم كيما نقول لك ادق التفاصيل هكا باش تنجح اختي. داكور فوالا لا كريم او بور تاعنا كيفاش راها ما شاء الله. شوفك تخرج بيضه، تخرج فريمون مهويه خفيفه. كلش لازم تكونوا بيان اورغانيزي حتى باش ما تصعبش عليكم الحاله. هنا جينواز توجور نقول لكم جينواز ديروها لافي ليله من قبل ديجا باش تربحوا وقت، و اون بليس لازم تندير ليله من قبل باسكو لا جينواز تنتكل كي تنتكل ليله من قبل تجي مليحه وما تغبنكمش في الخدمه. هذه بروميير دي شوز. ولا دوزيام دي شوز لازم كي تقطعوها ما تغبنكمش تاني في تقطع. انا دوك راني مقطعتها ايتو، وديروها في الفيلم اليمونتير غطوها بيان باش ما تديكمش الريحه، وديروها في الفريغو تبات ليله. فوالا انا درك نقرا لها باسكو تصبح ما شاء الله وما تغمركمش في الخدمه. عمركم اللي ديروا لا جينواز تاعكم نهار اللي تخدموها في النهار، صوف اذا كان لا غاله ما عندكش وقت ولا بصح ما تنتكلش كيما تكون بايته. بون انا قطعتها على 3 اون 3. هذا توجو الفوقاني غادي نقلبه هكا وهو اللي نخدمه نديره من التحت بتجيكم لا فينيسيون شابه. فوالا شوفوا انا قطعتها هكا. وهذا اللي يجي من التحت دونك نخلوه يجي من الفوق باش يجي السطح مستوي. فوالا بور هذا لازم باش تخدموا بيان لا الكيك تاعكم. درت لا كريم او بور تاعي كيما راكم تشوفوا، وهنا الكاناج فواج اللي خدمناه ديجا من قبل. هادو يساعدوكم باش كي تدخلوا لا كريم تعمروها ما تبقاش تسيل لكم، مي هادو سي فاكولتاتيف يساعدوكم شغل تربحوا الوقت. فوالا هذا ما كان. انا درت دوي هكا مدوره الشغل غير باش غادي نعمر ما باوبليجي تقدري غير تقصي لا بوش وتخدمي بيها. ندير هنا نوع هكا تاع الدهان كراموبير. بسم الله. فوالا هكا باش تساعدني لا جينواز تاعي ما تبقاش تبوجي. فوالا نحط لا جينواز تاعي بسم الله. فوالا هكذا ما تبقاش تنهز.
الوغ راه عندي سيرو تاني، سيرو وجدوه لافي باردون اللي لا من قبل باش يكون بارد و ما لازمش ديروه حامي. غادي درك نشرب لا جينواز تاعي، هذه لازم تشربوها لا جينواز. فوالا بسم الله. سيرو يجي هدا يجي عاقد شويه، ما يجيش خفيف ترو، ما يجيش ترو ليكيد. فوالا شربوها صافا، ما تشربوش حتى ندير لا كريم او بيغ هنا جوست لو تور في الاول. ابري تشوفوا معايا علاش غادي ندير. بسم الله. علاش درت هذا؟ باش هاد لو فوغاج اللي درناه ما يخرجناش، باش ما تغبناش لايكاك، باش ما تبقاش تتزهزم. فوالا دونك هنا جو ليس هكا غير نقاد الشوكولا تاعي. درك غادي نحط الديسك تاعي الزاوج. بسم الله. هكا ندرك ليجيرمون ونعاود العمليه كيما درت في الديسك الاول. نشرب لا جينواز وندير لو تور كريم او بير ونزيد الفوغاج ونعاود نولي معكم جوست بور لا فيديو ما يجيش طويل. داكوغ. درك غادي نديرو الديسك التالي، غادي نشربه شويه، ما كطوليش الديسك التالي. فوالا غير واحد شويه. دونك غادي نفوتو للليساج. هاد الليساج غادي نديره للمبتدئات لي باش يخرج لكم بيان ليس. اول حاجه دروك غادي كي نديرو بروميير لي شوز غادي نديرو لا كريم او بير، نديرو كاع لو سيرفاس كاع لي كوتي. فوالا هو نديرو حاجه قليله ونليسو باش نيفيتو هذيك ليميات الفتات اللي يخرج لنا هذاك، باش نيفيتوه ابري باش يجينا ليساج بارفي. فوالا بسم الله. غادي نفوتو البنات اللي يسو دوك حاجه خفيفه. فوالا بون هنا غادي نجيب ان ريسيبيون باش نحط فيه ليكسيدون تاع لا كريم او بير. زايد نحطو هكا. دونك قلعوا له كيما قلت لكم كاع داك الزيت على كريم او بير يبقى هكا نيود كيما نقول لك، يبان الجينواز تبقى تبان كيما راكم تشوفوا. نديرو كيما نقولوا فين اون فين كوش دونك باش نيفيتو هذاك الفتات ليميات. الوغ دوك ندخلوه في الفريغو الثلاجه 30 مينوت 30 دقيقه باش تجبد روحها تيبس. ابري جو ريفيان فيغ
بون البنات بعد ما ليسيتها بيان كيما شفتوا هذوك لي تخو كنت من دخلتها في الفريغو عاود خرجتها. الوغ عمرت هذوك كاع لي تخو ليسيتها بيان وما تشوفوا يتبان هكا عندكم تقابي ولا عمرو بلا كريم وليسو كيما راكم تشوفوا. فوالا درك غادي نتحيها في الفريغو تقدر بروحها باش نديروا له كلاصاج كولون الكلاصاج هذاك اللي يسيل. فوالا ونديروا لا ديكوراسيون ensemble. فوالا ولا ديكوراسيون تبقى كل وحده واش تبغي. تقدروا البنات الكيك هذا تخلوه نيود. نيود سافو دير كيما الاول الكلاصاج غير الاول تخلوه شغل يبان تبان كاع لا جينواز. فوالا هنا عندي بور لو كلاصاج غادي نديروه من الفوق كلاصاج شوكولا. هنا عندي 50 غرام تاع شوكولا درتها نوار اكسترا نوار. هنا ماذا بكم تهرسوها سينو لما هرستوهاش دوبوها او بان ماري في حمام مريم باش دوبكم في الساعه. هنا عندي نص فاي تاع جيلاتين. فوالا غير نص تاع ورقه الجيلاتين غادي نديرها في الماء بارد ونخليها باش تطرى. وهنا عندي 100 مليلتر ولا 100 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد اونتيير كريمه طازجه 100 غرام. فوالا دونك غادي نشعل على هذه لا كريم غادي نخليها تحمى ونحط عليها الشوكولا. ومن بعد كي يحمو في زوج كاع كي تذوب الشوكولا بيان. سي بور سا قلت لكم هرسوها سينو ما هرستوهاش ما تذوب لكمش هنا في الساعه. وندير هذه لا جيلاتين ونخلط الكل وتحصلوا على كلاصاج يجي شباب ويبرييتو. ذوبنا الشوكولا ما تبقاش هكا حبيبات نقعدوا نحركوا حتى تذوب. فوالا درك غادي نعصر الجيلاتين تاعي بيان ونحطها على الشوكولا تاعي مادامها حاميه باش تذوب لي. فوالا بسم الله. ولا شفتي هكا ما دابت لك الشوكولا بقات تقدري ديريها تصفيها. فوالا باش ما تبقالك لا كريمون لا والو. انا وفات ما نصفيها ما والو. درك بعد ما الشوكولا بريسك بردت لي غادي نبدا ندير في هذوك الدموع. بسم الله. الوغ دونك نتحيها في الفريغو باش تجبد لي الشوكولا بيان ونكملو الديكوراسيون. بون هنا كيما شفتوا درت لها ديكوراسيون بالكريم اوبر اللي بقات لي ودرت هنا الكاكاو. و لا ديرنيير توش درت هكا لي تري تاع الشوكولا تو سامبلومون هاد الشوكولا اللي درناها افون. فوالا الوغ هنا لا توش فينال درت شوكولا هذه كما كتشوفوا ذوبتها وخدمتها هكا مهمها فاسيل. ليسونسيال ان شاء الله تكون الوصفه نالت الاعجاب تاعكم. ما تنسوش البنات تلايكوا لا فيديو وتديروا ابوني لاشين تاعي باش تكبر. والبنات اللي عندها سؤال ولا اي حاجه تخليها لي في لي كومونتير وراني نواجبكم. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في وصفات دائما ان شاء الله اللي يعجبوكم. وتهلاو في رواحكم والسلام عليكم.